كيبدا الفيلم ديالنا بهاف مود، جندي من جنوب استراليا اللي غادي للشمال ديالها باش يدبر على خدمه. اللي غادي يوصل لهاد البلاصه هو الشيفور اللي سميتو انطوني. بداو كيتفاصلوا على الخلاص ديال هاد التوصيله. انطوني قال لي عطيني 400 دولار، ومود من الاول كان متفق معاه على 200 دولار. قال ليه الا ما عجبكش الحال هبط في حالك وبعد منه. اضطر مود باش يوافق على هاد الثمن وشعل المسجله باش ينسى، ولكن انطوني ما خلاش ووقفوا في واحد البلاصه باش يرتاح. شعلوا عافيه. انطوني عرف باللي مود مشى يدبر على راسو بشي خدمه. قال ليه من الاحسن ما تمشيش لهاد البلاصه لحقاش دوك المدراء تواصلوا مع الاعلام باش يجيبوا المكلخين بحالك، وديك البلاصه راها موسخه بزاف. ولكن ما داهاش فيه. في الصباح كملوا طريقهم اللي كان مود هو اللي صايب طوموبيل، وانطوني ضربها بنعسه. بغى يخدم المسجله ولكن ملي خدمها الطوموبيل وقفات. طلع ليه الدم انطوني وقال ليه راني علمتك الا خدمتي هاد المسجله غادي تخسر هاد البرويطه، وصحاب ليك راني كنكذب عليك. قال ليه مود انا ما عرفتش العلاقه اللي كتربط ما بين المسجله والموتور ديال الطوموبيل. مشى مود يقوم بالواجب مع راسو حدا واحد الشجره بانت ليه واحد الحجره كتضوي. ملي قرب منها تلمس ليها عرفها باللي ذهب، وعيط لانطوني اجي تشوف شنو لقيت. ملي شافها قال لي غادي نشعلوا فيها العافيه، الا تحرقات رجعت للكحل ماشي ذهب، وتاكد باللي ذهب. وبداو كيحفروا ولكن ما قدروش يجبدوها. ربطوها بالطوموبيل وجروها ولكن ما صدقش ليهم البلان. طاح الظلام وشعلوا العافيه باش ما يجيوش عندهم الكلاب البريه. انطوني قال ليه خاصنا شي تراكس باش نقدروا نجبدوها، وخاصنا على الاقل 4 ايام او 5 ايام الي روتور. مود قرر باش يبقى حدا هذا الذهب يحديه. في الصباح مود خدا شويه ديال الماء والماكله لمده 5 ايام. انطوني عطاه موس باش ملي تسالي ليه الماكله يشوف ليه شي حيوان ياكلو، وعطاه تليفون باش يبقاو على اتصال. وقال ليه خاصك تصبر وتقاوم لحقاش راك غادي تكون في واحد الخطر كبير بوحدك. من مور هاد ال5 ايام غادي تكون اغنى رجل في العالم. ركب في الطوموبيل ديالو ومشى. مود دفن ديك الحجره باش ما يشوفها حتى واحد. دار خيمه صغيره وجمع الحطب باش يشعل العافيه بالليل، وهي تبان ليه واحد العقرب. بالليل بدا كيسمع الصوت ديال الكلاب قريبه منه ولكن دازت سلامات. في الصباح بان ليه واحد الطياره محطمه ولكن بعيده على الموقع ديال الذهب. خدا منها واحد الطرف باش يبني بها خيمه حدا الذهب. ما داز حتى نهار والسيد شدو الملل. هرس واحد الطرف ديال الذهب باش يقنع به ويمشي في حاله. عيط ليه انطوني قال ليه الطوموبيل خسرات غادي نتعطل عليك شويه، وعرف باللي مود هرس واحد شويه من الذهب وقنع به. ولكن انطوني طمعو قال ليه داك الشويه اللي خديتي ما غادي يدير ليك والو من داك الشيء اللي باقي تماك. ما تيأسش وما تمشيش، بقى تماك حتى نجي. ما تخافش راني ما غاديش نتعطل عليك، وحقك غادي يكون كتار من داك الشيء بزاف. الله يعاون الله يعاون. بالليل جهد الصوت ديال الكلاب حيت قربت ليه، ولكن هاد الخطره هجموا عليه. كون ما كانش شاعل العافيه كون خلاو فيه غير العطا. في الصباح فاق ضرو العطش اللي الجلد ديالو تشقق وحتى الماء ما بقاش عنده. الماكله تسالات ليه وحتى الفعال اللي بغى يصيد ما عرفش ليها، والقرعه ديال الماء تزلعات من نحوس هذا. وبغى يمشي عند الطياره ربما يلقى فيها شي حاجه، وبان ليه واحد خونا وتخبى منه. ولكن قرب منه قال ليه بلا ما تخاف هذه ختنا سميتها سوزي. قالت ليه شنو جابك لهاد البلاصه، ولكن ما جاوبهاش. مشات سوزي لجهه الخيمه بغى يحبسها وقال لها سكني في هاد الطياره باش ما تعرفش البلاصه ديال الذهب. ولكن سوزي عنيده بزاف، بغات تعرف شنو كيدير هنا في هاد اللحظه. قبل ما تعيق بيه عطاها بالباله لداك الوجه وشعل فيها العافيه ودفنها. في الصباح عيط انطوني قال ليه راني لقيت التراكس وغادي نجي وطرت قبل بكا لحقاش قتل سوزي. شويه بان ليه واحد الكاميو جاي، اما يقنع بشويه ديال الذهب ويمشي في حاله او لا يتسنى طوني وياخذ بزاف. في الاخير اختار يتسنى، ولكن جات واحد العاصفه طيرت ديك الخيمه. ملي داز لقى راسو مدفون وسط الرمله وعود مخشي ليه في ضلوعه. وفي هذه اللحظه نسى الحريق اللي فيه وبدا كيقلب على البلاصه ديال الذهب حتى لقاها. حيد العود اللي مرشوق فيه وشعل العافيه باش يداوي الجرح ديالو اللي كيبان وجهه كله مشكك بالجفاف اللي ضربوه. ملي فاق من الغيبوبه لقى واحد خيتي واقفه ليه على راسو كتشبه لسوزي اللي صحاب ليه كيحلم، ولكن كانت حقيقه اللي هي اخت سوزي التوأم ديالها وجايه تقلب عليها.
مود سمع الصوت ديال التليفون وهو يرد لقاه انطوني، قال ليه باللي راني قربت نوصل لك، وبدا كيهترف وكيقول راه البنت قريبه توصل للذهب. قال ليه انطوني قتلها ولا شوف شنو دير. قبل ما يكمل الهضره وقفات ليه فوق راسو، كيبان باللي بغات تعاونو ولكن مود ما بغاش، قال لها سيري في حالك وهو يسخر. ملي فاق لقى راسو دايره به العافيه، وغادي نعرفوا باللي اخت سوزي هي اللي شعلت ليه العافيه باش ما ياكلوش الكلاب بالليل. وعيط ليه طوني قال ليه راني قريب ليك، وهجم عليه واحد الكلب وقتلو، وداك الاعلان بين عينيه. طوني كيتفرج فيه لحقاش هو اكبر طماع. ملي جا للبلاصه ديال الذهب غادي يشق صدر واحد السهم، ونعرفوا باللي اخت سوزي انتقمات الموت ديال اختها. وبهكذا الفيلم ديالنا غادي يكون تسالى.